السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. عندي واحد طلام ديال البروكار، شي حاجة متينة في ال doré وال beige، brocart ال vrai. ها هما المخاد ديال 90، كاينه 13 متر و9 المخدة ديال 90، 9 مخده ديال 90. ها هما جداد، كلشي جديد، مخدومين بالكابلي. هو ال rouleau 13 متر و9 مخده ديال 90. الثمن ديالهم الاخر 24000 ريال. 06 26 02 89 94. واللي بغاتهم غادي تشوفهم، واللي غادي خصها شي حاجة راه ملي غيشيط ليها الثوب غدير به الكادوات ولا اللي بغات. كازا سيدي عثمان. شكرا. السلام عليكم اختي، عندي هاد الطلامط في الزرع، شي حاجة زوينة في ال bleu roi، باقيين كيشعلوا. ها هما باقيين كيشعلوا. كاين 4 طلامط، واحد فيه 2.5، وواحد فيه 2.20، جوج جوج، 4 طلامط و10 المخاد ديال 70، كيجيو بحال ما هكا، باقيين نقيين نقيين، مولاتهم كاع ما استعملتهم بزاف، كيجيو بحال هكا. شي حاجة واعرة، اللي غتجي غتشوفهم مباشره. 4 طلامط، كاينه 2.60 و2.20، جوج جوج، و10 المخاد ديال، ها شوفوا المخاد كيفاش دايرين، شوفوا كيفاش نقيين، كلشي نقي. الثمن الاخر ديالهم 500 درهم. 06 26 02 89 94، كازا. شكرا. السلام عليكم اختي، عندي هاد الطليمطات زوينين وجداد، راه ماشي الاحمر، ال rose جاي البوردو، حيت التليفون عندي ما عاطيش في التصاور. ها هو ال rouleau فيه 13 متر و 12 مخده. ها هو كيبان لكم دابا مع الضو، هذا هو لونه زوين الصراحه. شتي هذا هو اللون ديالو، 12 مخده ديال 70. ها هو لونه، شتي ملي كندور هكا كيبان احمر، ملي كندور للضو كيبان، هذا هو لونه. 12 مخده ديال 70 و 13 متر ديال الثوب، كلشي جديد، جداد ما عمرهم ما تفرشوا. الثمن ديالهم 800 درهم. شتي ها هو اللون، بغيت نبين لكم اللون وجداد فيه، حيت ال rouleau ما مخيطش والطلامات مخيطين، كيجيو بحال ما هكا زوينين في التفريشه، كيجيو فنين. اللي بغات، اللي عندها العبار كبير تفصلهم على قد عبارها. الثمن ديالهم 800 درهم. ها هما فيهم الزقه اللي في المخدة، كتجي فيهم التفريشه زوينه. 06 26 02 89 94، كازا. شكرا اختي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. عندي هاد الطلامط، شي حاجة زوينه، الشوني صحيح وفيهم ال doré. ها الوجه الاخر، فيهم جوج وجوه. كاين المخاد ديال 90، 12 مخده ديال 90 و5 مترو، 4 مترو، 2 مترو. كاينه 5 مترو. ها هما شوفوا شحال طوال، شوفوا المخاد شحال طويل. كاينه 5 مترو، كاينه 4 مترو، كاينه 2 مترو، وكاينه هنا 12 مخده ديال 90 وثلاثة مدورين. اللي بغاتهم مرحبا بها. الثمن ديالهم 700 درهم، ولكن شي حاجة زوينه، الشوني الصحيح، فيهم جوج وجوه. هما كبار طلامط وصحاح، حتى défaut ما فيهم ونقيين بزاف. ها الاخرين فيهم جوج وجوه، اللي بغات هاد الوجه ديرو واللي بغات هاد الوجه ديرو. والطلامط كبار كبار بزاف، 4 5 2 متر و 12 مخده، مخدومين بحال هكا la mode اللي كاين دابا، وثلاثة مدورين. 06 26 02 89 94، كازا. السلام عليكم اختي، الله يخليك حطي لي هاد البيبان ديال البلاكارات ديال الكوزينة الا جات على خاطرك. راه عندي منهم 5، ها هما باقيين مزيانين مبرنزين. عندي 5 دابا، وريتكم هنا غير 3 ديال مبرنزين مصاوبين، كنا ركبناهم وعاود حيدناهم. اللي محتاجه ليهم تعيط ليا لهاد النمرة. انا في الدار البيضاء، انا في الدار البيضاء، تعيط ليا لهاد النمرة، اتصل بيا ونتفاهموا. وشكرا اختي على مولات القناة. اما اختي عندي هاد 4 طليمطات باقيين نقيين اختي، العيب والو ما كاينش، ما محوكين ما حتى شي حاجة، باقيين نقيين. اما اختي. الزواق ديال الطلميط. والو اختي العيب ما كاينش، ما محوكين ما والو. مخده كاين فاص على هذا الشكل وفاص على هذا الشكل. هانتي ها الخياطة ديالهم. كاينين 5 ديال المزاود على هذا الشكل، مرة خاويين، مخاد خاوين والمزاود خاوي، وفيهم 7 ديال الكويضات بحال هكا دايرين. هادو عامرين، هادو 7 بحال هكا عامرين. الفاص ديالهم راه في هذا اللون، فاص في هذا اللون وفاص في هذا اللون. راه ما محوكين ما والو، كلهم بحال ما هكا، يعني ما لا في الوسط لا في الجناب لا والو، الطلامط باقيين نقيين. هما الاخرين 4، هما 2 وها الثالث وها الرابع. انا غنقول العبار ديالهم دابا. هانتي اختي ها العبارات، كاينه 83 33 83 33 22 متر 40 و16 مخده ديال 70 على هذا الشكل، و5 ديال المزاود دايرين، و7 ديال الكويضات دايرين هكذا. والثمن 800 درهم، 16000 ريال. كازا الحي محمدي. رقم التليفون 06 75 24 29 01. واللي بغات شي حاجة مرحبا بها اختي. السلام عليكم الاخوات، كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. عندي هاد الطليمطات هادو في ال blanc cassé كيف ما كتشوفوا هانتوما، المخدره فيهم غير هاد ال face هذا، ما مديروش فيهم deux faces. كاينين المزاود هكا طوال هانتوما بهاد الشكل، فيها هاد الشكل كيتحط لتحت وهذا كيتحط للفوق بهاد الكبيلات بحال هكا كيف كتشوفوا. ها هما 3 ديال الطلامط. غادي اخر الفيديو نحط لكم العبارات، نحط لكم شحال من مخده. بالنسبة للمخد هاد المزاود راه فيهم 12 مخده، فيهم 12 هكا 2 2 2، المهم فيهم 12. هادو كاينه 15 الخديه. وبغيت نقول لكم بانهم فيهم deux faces في الطلامط، ولكن المخد راه فيهم غير face واحد. ها نتوما الطلامط، ال face الثاني هو هذا. باش نكون معكم صريحه، هذا واحد هو اللي فيه الزيادة، اللي بغى يدير الزيادة، اللي بغى يعرف. ها نتوما واحد اللي فيه هاد الزيادة دايرينها من جهة الحيط، ها هو. هما راه كلهم مزيانين، ما مشرقين ما حتى شي حاجة. هاد الطلامط ها هما، شوفوا معايا كيف قلت لكم راه deux faces، كاين هاد ال face وكاين هاد ال face. السلام الاخوات، كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. المهم عندي هاد الطلامط هادو تا هما في ال grenat كيف كتشوفوا معايا، ها هما شوفوا معايا. فالطلامط فيهم هاد ال face، ولكن انا كنفضل ديري غير face ال grenat بوحديتو. 3 ديال الطلامط كيف كتشوفوا معايا ها هما. وكاين واحد المشكل باش نكون معكم صريحه، هو هاد الطلميط هذا راه فيه هاد البلاصة، هاد la partie هادي ها هي طيبة. باش نكون معكم صريحه، طيبة منتوف ليها شوية هاد السواقات هانتوما، غير هاد البلاصة بوحديتها باش نكون معكم صريحه. جات في الوسط هنا هذا الطلميط طويل كيف كتشوفوا معايا، فيه 3 متر و50، هذا هو الطويل اللي في الارض. وكاين واحد فيه 2 متر و10، والاخر فيه 2 متر و40. فاللي بغاهم الثمن 400 درهم قابل للتفاوض، راه نقيين. المشكل اللي فيهم هو هاد البلاصة هادي راه صغيرة وفيها هاد المشكل هذا، هذيك البلاصة بوحديتها. هانتوما راه نقيين، مخد بالسنيسلات ديالهم، زيودات بالسنيسلات ديالهم. فاللي بغاهم مرحبا، مدينة الرباط. السلام عليكم. بغيت نبيع هاد الطليمطات هادو ديال المبرة، ها هما كما كتشوفوا باقيين جداد، عمرهم ما تصبنوا، ما عندهمش حتى 6 شهور. وهما والمخدات ديالهم، المخدات ديال 70، 10 د المخاد، هما راه مخيطين، فيهم لاستيك في الجناب، فيهم 70 في العرض و30 في العلو. وعندي 3 ديال الطليمطات، وحده فيها 3 مترو، وحده فيها 2 مترو، وحده 2.55. اللي بغاهم مرحبا، مدينة الدار البيضاء. رقم الهاتف 06 74 09 90 39. كنطلب فيهم 500 درهم. ها هما مخيطين من الجناب وزوينين، راهم باقيين عمرهم ما تصبنوا ونقيين كما كتشوفوا. ها المخدات ديالهم 10 ديال 70. مرحبا بكم. 1000 ريال. نمرة التليفون 07 09 20 16 62. عندي هاد البيكالا الكبير باقا كتخدم بال batterie، باقا نقية. نمرة التليفون 07 09 20 16 62. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ شوفي هاد الزربيه كنت حاطه ولكن كنت غلطه في العبار. شوفي العبار ديالها 4 مترو على مترو 80 في العرض. هيا شوفي الزربيه راه باقا جديدة جديدة، يعني باقا رطبه، ماشي شي حاجة اللي حرشه ولا. ها نتوما كي دايرة من اللور، الزربيه باقا جديدة، ها هي راه فيها زبقه اخرى وباقا من هي، انا غير طاويها من جهة الحيط. ها هي مترو وثمانين في العرض على 4 مترو في الطول. انا كنت غالطه في العبار، ما كنتش متاكدة. ها هي اللي بغاها، انا كاينه في كازا سيدي معروف. نمره ديال التليفون 07 07 87 23 18. ثمن 12000 ريال اخر ثمن، 12000 ريال اخر ثمن، لان باقا جديدة. 12000 ريال اخر ثمن. السلام اختي صاحبة القناة. المهم عندي هاد الزربية للبيع، عصرية ونقية بزاف اختي، فيها 4 مترو و25 سنتيم في الطول و2 مترو في العرض، والثمن ديالها 700 درهم واللي هي 14000 ريال. واللي بغاها يتواصل معايا عبر الواتساب 07 04 18 51 36. نعاود الرقم 07 04 18 51 36. انا كاين في الرشيديه، واللي بغاها راه كنصيفط لجميع المدن. مرحبا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هاد البروكار في ال gris على هاد الشكل هذا، كيف ما كتشوفوا المخاد ديال 90 دايرين كلهم بال câblé deux faces وب double لسان وال galon. كيف ما كتشوفوا deux faces، ممكن انك ديري على هاد ال face هذا simple، وممكن ديري على هاد ال face هذا trop chargé، يعني فيه double لسان وال galon وداير بال câblé ونص نص، نص من الوردة ونص من التلميطة. بالنسبة لهاد الطلامط، هاد الدورة فيها 10 المخاد ديال 90 كيف ما كتشوفوا، فيها 4 ديال هاد les cale-dos على هاد الشكل هذا، قدام نص نص ومن اللور بالوردة، وكيف ما كتشوفوا التلميطة على هاد الشكل هذا مرخمة، وهادو الديبارات. كاينين 10 المخاد ديال 90، وكاينين عفوا 6 ديال les cale-dos، ماشي 4، كاينين 6 ديال les cale-dos، وكاينين 3 طلامط فيهم واحد فيه 2. واحد فيه 3.5، وواحد فيه 4 متر، على هاد الشكل هذا بالديبارات. والثمن كيبقاو ب27,000 ريال، 27,000 ريال. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم ال beige taupe اللي دخلنا عليه الكرونه باش يخرجوا. كيف ما كتشوفوا هذه هي المخدة، وهادو les cale-dos على هاد الشكل هذا، دخلنا عليه الهدب و les bonbons ودرنا ليهم ال délavé، وال face الثاني على هاد الشكل. اما بالنسبة للمخده كيف ما كتشوفوا ال face الاول وهذا ال face الثاني. ال face الاول trop chargé، نص نص، فيه double لسان وال galon من هاد الجهة وهاد الجهة، وداير كله بالكابلي. بالنسبة لهاد الداره فيها 12 مخده ديال 70، يعني شحال من كليانه كتقول لنا حنا عندنا غير ديال 70، نتوما كديروا ديال 90. دابا جبنا لكم ديال 70 وفي نفس الموديل ديال 90، فيهم 12 مخده ديال 70 على هاد الشكل، وفيهم 5 ديال les cale-dos، وفيهم 12 متر ديال التلميطه المرخم على هاد الشكل هذا، 12 متر و12 مخده ديال 70 deux faces، و5 ديال les cale-dos على هاد الشكل هذا. والثمن كيبقاو ب1350 درهم، يعني ثمن في متناول الاغلبية. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا بالجميع. تواصلوا معنا على الرقم التالي. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هذا البروكار هذا على هذا الشكل ال beige وال doré. بالنسبة للمخده دايرة كلها بال câblé و deux faces بالورده، ودرنا معاهم هاد les petits coussins باش يفتحوا ال beige وال doré. بالنسبة لهاد الداره فيها 17 مخده ديال 70، يعني اللي عنده صالون كبير فيها 17 مخده ديال 70 على هاد الشكل، و4 ديال les petits coussins deux faces، وفيها 3 طلامط، واحد فيه 3 مترو وواحد فيه 5 مترو وواحد فيه 5 مترو، يعني المجموع 13 مترو وبلا جناب. بالنسبة للثمن كيبقاو 1350 درهم، 27,000 ريال. صالون complet ب les petits coussins و17 مخده و3 ديال الطلامط كبار، يعني اللي عنده صالون كبير غيستافد من هذا العرض ديالنا. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا، يتواصل معنا بالرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو. وبالنسبة للتوصيل راه كاين داخل المغرب وخارج المغرب، وفي كازا وخارج كازا. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اختي عافاك، الله يعطيك الستر والله يجازيك بخير. لما حط لي عندك هاد l'article، عندي فيه 3 متر 3 طلامط، عندي فيه 3 متر 20، 2 متر 20، 2 متر 10، 12 مخده، 10 كبار وجوج صغار. الثمن كنقول غير 10,000 ريال. حاجة زوينة وما شاء الله. هانتي ها التليفون ديالي العادي والواتساب. مرحبا بالجميع وبالصحه والراحة. اللي غادي ياخذ هاد هاد الطليمطات هادو ها هما كيفاش كيبانوا، فيهم الخزي و l'orange. بالنسبة للمخاد كاين هاد النوع خزي، وكاين هاد النوع اللي هو يا مزوق. هاد جوج مخدات هما مربعين ها هما. هانتي اختي التفريشه هكا غادا. يلا ومرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. بالنسبة لكيفاش نفرش، ها هو بحال هكايا نفرش خزي وهذاك l'orange. وحتى اللي بغات ان شاء الله وخداتهم وبغات تزيد المخاد راه تزيدهم، ماشي مشكل. على كل هو هذا، ومرحبا بالجميع. الاخوات كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. هما عندي الطليمطات هادو في البيج وفي الموف، فيه المفتوح والمغلوق كيف كتشوفوا. فالاخت ديالي راه حطاتهم، ولكن راه غلطات في العبارات. فيهم 18 مخده، 3 طلامط في حاله جيدة. نحطها هنا الطلامط اللي غادي نبيع كتشوفوا معايا. كاين 4 متر، كاين 4 متر 20، 3 متر 30، 3 متر 30، 18 المخدة و5 المزاود. الثمن تنقول 1000 درهم. فاللي بغاهم الثمن قابل للتفاوض، اللي بغاهم مرحبا يتصل بيا مدينة الرباط. راه نقيين وفيهم deux faces، جوج الوجوه. اللي بغاهم مرحبا يتصل بيا مرحبا. ال face الثاني شوف نوريه لكم. طلميت فيهم في الطلميط الاخر، الجهة الاخرى فيهم في هاد الطلميط هذا، وال face الثاني في هذا كيف كتشوفوا معايا. مخده ها هي، اللي بغاهم مرحبا. راه نقيين ما مقطعين ما مشرقين، يكون فيهم شي défaut ولا شي حاجة نقول لكم راه فيهم المشكل اللي فيهم، وفيهم ما فيهم حتى شي حاجة. اللي بغاهم مرحبا مدينة الرباط. وما عندو المعلومات اللي بغاهم مرحبا مدينة الرباط. شكرا. سلام الاخوات، كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. اسمحوا لي عييت ما نوض في القط، ما بغاتش ينوض. المهم عندي هاد الطليمطات هادو كيف كتشوفوا، راهم deux faces كيف كتشوفوا معايا، زوينين شوني صحيح، ما مقطعين حتى شي حاجة. ها هما محكوكين ما والو، فيهم deux faces كيف كتشوفوا معايا. ها هما المزاود كيف كتشوفوا، هما المزاود ديالهم 6 المزاود فيهم، وهادو المخاد فيهم 6، عفوا هادو فيهم 9 وهادو فيهم 6 كيف كتشوفوا معايا. راه نقيين والله ما مشرقين، بالخيوط ديالهم صحيحين، ما فيهم حتى شي حاجة، بلاستيك ديالهم كلشي ديالهم كيف كتشوفوا معايا. المخدره فيهم deux faces، هاد ال face وهاد ال face. فاللي بغاو مدينة الرباط الثمن قابل للتفاوض، الثمن تنقول 500 درهم، واللي بغاهم مرحبا. كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. عندي هاد الطليمطات هادو شويبه، خضر شوي، خضر شيبي، خضر شيبي. بالنسبة للطلامط راه فيهم deux faces، وبالنسبة للمخاد راه فيهم deux faces، فيهم هاد ال face وفيهم هاد ال face كيف كتشوفوا معايا. 3 ديال الطلامط ها هما. هما كيف كتشوفوا معايا. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانيين كلشي بخير، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. كيف ما وعدتكم جبت لكم فرارن طوريوس، la marque طوريوس اللي شكرتوها ليا بزاف، وكيف ما وعدتكم غنجيبها راني جبتها. مبروك لكم بعدا كاينه هاد الشيء، والله يعطي لينا على قد نفع ان شاء الله. وراه واخا تزادوا في الثمن انا جبت لكم الثمن اللي هو مناسب، وما راه قلت لكم ديك النهار غتدخلوا غتقلبوا بلا ما نقول لكم انا، غديروا طوريس la marque ديال طوريس، شوفوا شحال دايرين كدا و30. ديروا هادو اللي فيهم شوية ديال الدجاج، شفتوا، وفيهم فين كتدار الدجاجة كدور، شتي كتحمر، يعني كتحمر كتشوى. اللي بغات تشويها دابا رمضان راك عرفتوا انسان كيبغي يشوي. وهذه باش كتجروا هذا باش كتجبدوا لاطه، باقيين جداد liquidation، راك عرفتوا كتكون بحال هكا شي ضغيطات ولا هذا، داكشي علاش كيعطيوهم بهاد الاثمنه مناسبة اللي هي انا نخليهم لكم 800 درهم بحال النوبة الاولى، واخا تزادوا ماشي مشكل، كيف ما وعدتكم ما غاديش نزيد عليكم. هانتوما راه باقيين بالكتاب ديالهم وكلشي بالميكا وكلشي راه جداد، ما فيهمش غير الكارطونه l'emballage اللي ما كاينش صافي. والضغيطات كيف ما كنقول لكم بحال هكا، كتكون مثلا شي ضريبات بحال هكا، ضغيطات بحال هكا. المهم هانتوما راك تشوفوا، ها صافي اللي غتبغي شي واحدة غنوريها، تيكونوا ضغيطات بحال هكايا. هادشي علاش كيخرجوا بهاد الثمن، اما خدامين مخيرين وباقيين جداد، غير دابا كيداروا شي فوق شي كيخرجوا بثمن مناسب. انت كاين اللي باقي جديد كاع، كاين اللي باقي زعما ما فيهش الضربة، واخا الضريبات راه عادي، راه ضروري الا ما كانوش ضريبات راه غادي يتخادوا غاليين صافي. اما الخدمة مخيرة والله الا شكروهم اللي خداوهم، شكروهم وتيكيصوروا ليا كاع وكيوروني، اي والله يدخلهم عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. كما قلت لكم الثمن غير 800 درهم. النمرة 06 98 44 73 76، 06 98 44 73 76 صافي. اللهم يسر. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد السطله، سطله الحمام، ها هي فيها الحجر، ها هي الحجر الاخضر والاحمر. كاينين شي بلايص ما فيهمش الحجر، خاصين شي جوج الحجرات ولا ثلاثة. ها هي رائعة، نحاس الاحمر والصفر. كنقول فيها 500 درهم، راها كبيرة، اللي بغاها مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 33 74. نعاود رقم الهاتف 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا. راها ثقيلة، هاتوما اليد ديالها كي دايرة ثقيلة. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد الطبلة، ها هي العود ملبسه كلها بالنحاس، هي كلها ملبسه بالنحاس. كنطلب فيها 600 درهم، اللي بغاها مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا. السلام عليكم صاحبة القناة، السلام عليكم الأخوات، عواشركم مبروكة. عندي هاد الكوكوط هادي ديال inox، كتهز 8 يطرو، ها هي راه ما فيها حتى شي عيب، راه ما مصديه ما مثقوبه ما مضغطه ما حتى شي حاجة، راه كلشي فيها باقي نقي. هانتوما كما كتشوفوا حتى هاد الكروه ديالها راها جديدة مزيانه. هانتوما ها هي راه 8 يطرو، راه في مكتوبة. هادي لي سبان هادو بالنسبة للثمن هو 400 درهم، توصيل لجميع المدن. اللي كانت مهتمة اتصل على 06 49 62 50 58. المدينة اللي انا فيها عين توجدات. هاد الرقم اللي عطيتكم راه فيه الواتساب وفيه المكالمة، والتوصيل راه لجميع المدن. واللي كانت مهتمة اتصل بيا ونوري هاد الكوكوط كيفاش خدامه، راه خدامه مزيان ما فيها حتى شي عيب. وشكرا. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد الطاس، ها هو راه ثقيل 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 ثقيل، ما نقدرش انا نهزو بيد وحده، ثقيل بزاف، مستعمل من الاولاني، نحاس الاولاني. ها هو نقشه اللي فيه، راه فيه الطابع لتحت ديال الحنش. ها هو الزواقه اللي فيه، كنطلب فيه 450 درهم. وعندي هاد الفنيق، ها هما جوج كبار، وحده moyenne وحده صغيرة، كنطلب فيهم 3500 درهم، نحاس الاولاني. اللي بغاهم مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74، كازا. وشكرا. هاد الفنيق بلا صينية، اللي بغى الصينية ثمن اخر. وشكرا اختي. وهذا راه نحاس مستعمل الاولاني.